ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أطاب الله صباحك يا أخ الإسلام. زادك الله طيبا وبهجة وسرورا ليل نهار. كيف حالك يا أخي؟ بخير والحمد لله. وأنت كيف حالك؟ أنا على أحسن حال. عفوا، ما اسمك؟ اسمي أربان أحمد. وأنت يا أخي ما اسمك؟ اسمي أمير حمزة. ما اسم أبيك؟ اسم أبي عقيل أحمد. وما اسم أبيك أنت؟ اسم أبي محمد جاويد. ابن كم سنة أنت؟ أنا ابن 13 سنة. وكم عمرك أنت؟ أنا عمري 14 سنة. من أية مدينة أنت؟ أنا من مدينة كراتشي. وأنت يا أخي من أية مدينة؟ أنا أيضا من مدينة كراتشي. أين بيتك؟ بيتي في منطقة أنوار إبراهيم. وأين بيتك أنت؟ بيتي في منطقة گلشن منير. هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب والحمد لله. وأنت يا أخي؟ أنا كذلك طالب. في أية مدرسة تدرس؟ أنا أدرس في أكاديمية دار الخير. وأنت؟ أنا أيضا أدرس في أكاديمية دار الخير. ماذا تدرس؟ أنا أحفظ القرآن الكريم عن ظهر القلب والحمد لله. وماذا تدرس أنت؟ أنا كذلك أحفظ القرآن الكريم. كم جزءا حفظت من القرآن الكريم حتى الآن؟ حفظت 14 جزءا حتى الآن. وأنت كم جزءا حفظت؟ أنا حفظت 13 جزءا والحمد لله. هل أنت مقيم في المدرسة أم تختلف إلى البيت يوميا؟ لا، بل أختلف يوميا. وأنت يا أخي؟ أنا كذلك أختلف إلى البيت يوميا. كيف وجدت مدرستك وأستاذك؟ وجدت مدرستي على أبهى صورة وأرقى معيار، والأستاذ على أحسن تعليم وتربية وأرقى أخلاق. وكيف وجدت أستاذك أنت؟ أنا كذلك وجدت المدرسة والأستاذ جميعا ممتعا مفيدا منفردا، والحمد لله على ذلك. قد سررت كثيرا بلقائك، وأنا أشكر الله أن جمعني بك وعرفني عليك. نلتقي على خير إن شاء الله. في أمان الله.